10 هيدا التيبل يلي بلخص لي ان جنرال كل هالبلد جروب. بيقول لي شو انواع الانتيجنز يلي موجودين عليهم على السيرفس من فوق، وشو هني انواع الانتي بوديز يلي موجودين بالبلازما تبعيت البلد. بلد جروب A او بلد تايب A عندهم انتيجين A، اذا هي الريد بلد سيل. عندهم انتيجين A، هي هالمرة عملوا هذا الشكل، اذا هيدا موجود عنده A انتيجين او انتيجين A. بس الانتي بودي يلي بالبلازما بيكون عنده العكس، بيكون عنده انتي بودي بي. ممنوع يكون عنده الانتيجين والانتي بودي مثل بعض، والا رح يتعرفوا على بعض ويتفاعلوا مع بعض، وقتها رح يصير blood coagulation او تخثر للدم ويموت الانسان. فاذا الانتيجين يلي بيكون موجود على الريد بلاد سيل على السيرفس لإلها، لازم الانتي بودي اللي له علاقة بالبلد جروب يكون بعكسه. يعني حدا عنده بلد جروب A عنده انتيجين A على السيرفس للريد بلاد سيل، بيكون عنده انتي بودي B بالبلازما. نفس الشي هون، واحد البلد جروب B بيكون عنده انتيجين B على السيرفس للريد بلاد سيل، اما بالبلازما بيكون عنده انتي بودي A بعكس الانتيجين الموجود على السيرفس، والا تما يتفاعلوا مع بعض ويتعرفوا على بعض. اذا على السيرفس بيكون عنده B انتيجين او انتيجين B، بس بالبلازما بيكون عنده انتي بودي A. واحد في الدم او البلد جروب AB بيكون عنده both antigens A and B على السيرفس للريد بلاد سيل، بس هون الانتي بودي ما بيكون عنده لا انتي بودي A ولا انتي بودي B. ليه؟ لانه لو كان عنده انتي بودي A حيتفاعل مع انتيجين A، ولو كان عنده انتي بودي B حيتفاعل مع انتيجين B ويعمل coagulation ويموت الانسان. ما عنده لا انتي بودي A ولا انتي بودي B. إذن هيدا البلد تايب AB بيكون عنده أنتيجين A وأنتيجين B على السيرفس للريد بلد سيل، بس ما بيكون عنده لا أنتي بودي A ولا أنتي بودي B. باجي على البلد جروب O، إذا بتلاحظوا السيرفس لإلها ما عندها لا أنتيجين A ولا أنتيجين B، هي نون. فإذا شو بتفرق مع نوع الأنتي بودي الموجود بالبلازما؟ إذا علشان هيك بيكون عندها أنتي بودي A وأنتي بودي B، ما هني ما عندهم ولا أنتيجين تيتفاعل معهم. فإذا البلد جروب على طول حسب اسم البلد جروب بيكون الانتيجين الموجود على السيرفس والانتي بودي بعكسه. يعني بلد تايب A عندها انتيجين A انتي بودي B، بلد تايب B عندها انتيجين B انتي بودي A. بلد تايب AB عندها both انتيجين A وانتيجين B، ما عندها ولا انتي بودي، يعني ما عندها لا انتي بودي A ولا انتي بودي B. بلد تايب O ما عندها لا انتيجين A ولا انتيجين B، بس بالمقابل عندها انتي بودي A وانتي بودي B. هاي 8 جريدرز، هلا بدنا نبلش بفكرة جديدة اللي هي البلاد تايبينج تيست. انا كيف بعمل تيست لاعرف شو في دمي، شو البلاد تايب لإلي او البلاد جروب. لنحن نقدر نعمل البلاد تايبينج تيست نحن محتاجين لكت يكون فيها 3 artificial antibodies. بيكون عندي 3 artificial antibodies، هدول موجودين باللابوراتوري. antibody A that reacts with antigen A، antibody B reacts with antigen B، and antibody D that reacts with rhesus antigen. إذن هيدا الانتيبودي دي عمين بيتعرف على الريسس انتيجين. كلمة ريسس هيدا اختصارها الابريفيشن لإلها R capital letter H small letter. قلنا هيدا الريسس انتيجين بيكون موجود على السيرفس للريد بلاد سيل، وهو اللي بيعمل البلاد تايب بوزيتيف إذا كان موجود، وإذا ما كان موجود بيعمل البلاد تايب نيجاتيف. إذا كرمال نعمل بلاد تايبينج تيست لازم لي 3 artificial antibodies. لازم لي antibody A antibody B وانتي D. اوكي، هات لنشيلها ونعرف شو هي الخطوات الستبس فور بلاد تايبينج تيست. يعني انا شو لازم اعمل او شو هي الخطوات اللي اقدر اعرف شو فئة الدم. نحن فينا على فكرة نسويها بالصف وفينا نسويها باللابوراتوري. اول شيء لازم نعمل كولكتينج للبلاد سامبلز، يعني نقدر نجمع عينات من الدم. كيف بجمع عينة من الدم؟ شغلة بسيطة، يا اما بسحب دم من الفينس من الوريد
بحطه بتست تيوب مثل هالتست تيوب اللي عنا، بجيب دروبر وباخد منها هالدم، شوي من هالدم لأعمل له فحص لأعرف شو البلاد تايبينج. أو فيي أجيب لانست. اللانست هي واحدة من هالميديكال تولز يلي بقدر أعمل فيها بريكينج للفينجر، يعني بقدر أخزق فيها الجلد تبع الفينجر، يعني بشي بسيط هقدر أخد عينة من الدم، ووقتها يعني بطلع بعد ما أخزق بده يطلع الدم، بعصر محل الجرح الصغير وبنزل 3 دروبس من الدم، ووقتها بقدر أعمل تيستينج للبلاد تايبينج. تاني مرحلة بحط 3 دروبس من البلد اون سلايد. لنشوفها كيف. حتى نشيل هون، بجيب سلايد مثل هيك، هيدا السلايد اللي بنحطه اندر ذا مايكروسكوب. بجيب سلايد وبنحط عليه 3 دروبس اوف بلاد. اذا هيدا سلايد فاضي، هيدا نفسه السلايد اللي بستخدمه للميكروسكوب. هلا بدي اجيب سلايد احط عليه 3 دروبس اوف بلاد. that it is. حطيت عليه 3 نقط من الدم. بعد ما حطيت 3 نقط من الدم بزيد على كل نقطة انتي بودي. مثلا على أول نقطة بزيد انتي بودي A، لنفرض زدت انتي بودي A. على تاني نقطة بزيد انتي بودي B. على الثالث انتي بودي D. وبجيب وودن ستيك اللي هو نوع من يعني كيف هدول السياخ الشيش اللي هن عبارة عن خشب بنشوي فيهم، بنجيب وبنحرك شوي على كل دروب كرمال نسهل ونسرع من الرياكشن. طبعا هالانتي بودي A مع مين رح يتفاعل؟ مع انتي بودي انتيجين A اذا كان موجود بالدم. انتي بودي B رح يتفاعل مع انتيجين B. انتي بودي دي كمان حيتفاعل مع الريسس انتيجين. وقتها بنشوف مين اللي تفاعل. اذا صار عندي كواجوليشن نقط مثل هيك، لنفرض هون صار عندي هاي الكواجوليشن هون او الكلامبينج، صار عندي تخثر للدم. ولنفرض هون كمان بعد ما يصير عندي هيدا الرياكشن، ممكن ما يصير، مهم بنطر شوي بعد الستيرنج وبشوف. وقتها بقدر أحدد شو فئة الدم. لنفرض أنا هيدا السلايد عندي وعندي بيشنت بدي أعرف شو البلاد تايب لإله. بعد ما حطيت له أنتي بودي A لاحظت إنه الأنتي بودي إنه تفاعلت هون. مجرد إنها تفاعلت إذا هيدا الشخص شو عنده؟ عنده أنتيجين A، لأنه أنتي بودي A ما حيتفاعل إلا مع أنتيجين A. فإذا أنا هون بستنتج إنه هيدا الشخص عنده أنتيجين A. حتى نكتبها. إذن هيدا الشخص شو عنده؟ أنتيجين A. إذن هيدا أول استنتاج. الاستنتاج الثاني، لما حطينا أنتي بودي B ما تفاعل، إذن على الأكيد هيدا الشخص ما عنده أنتيجين B. بتركها. هون حطيت أنتي بودي D قام تفاعل، فإذا هيدا الشخص عنده الريسس أنتيجين. إذن أنا هون كمان بستنتج إنه هالشخص عنده الريسس أنتيجين. إذن شو بتصير فئة الدم؟ شو البلاد تايب لإله؟ مين من هالبلاد تايب عنده أنتيجين A؟ أكيد بلاد تايب A. إذن فئة الدم صارت بلاد تايب A. إذن عرفت شو فئة الدم. هلأ بدي أعرف بوزيتيف ولا نيجاتيف. قلنا عنده ريسس أنتيجين، مجرد عنده ريسس إذن شو صارت فئة الدم؟ بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ بوزيتيف أو بلس، فصار عنده فئة الدم بلاد تايب A بلس. رح ناخد إكزامبل تاني ونشوف كمان شو فئة الدم بالإكزامبل التاني. لنفرض إنه هيدا الشخص حطينا له كمان نفس الشي، هون أنتي بودي A، هون أنتي بودي B، وهون أنتي بودي D. لاحظنا بعد ما حطيناهن إنه صار عندي clumping أو coagulation عند أنتي بودي A وعند أنتي بودي B. عند الدي ضل سموث، يعني ضل homogeneous.
طب هات نشوف. إذا شو فئة الدم؟ هون أنا شو بستنتج؟ مجرد صار عندي كلامبينج عند antibody A، إذا هيدا الشخص على الأكيد عنده أنتيجين A. وصار عندي كلامبينج مع antibody B، فإذا هالشخص على الأكيد عنده أنتيجين B. طيب لما حطينا الأنتيبادي دي ما تفاعل، إذا هيدا الشخص عنده ريسس أنتيجين؟ نو. إذا كمان بستنتج إنه نو ريسس أنتيجين، ما عنده ريسس أنتيجين. إذا شو صارت فئة الدم؟ blood group أو blood type. نحط شحطة. مين البلاد تايب؟ يلي بيكون عندها أنتيجين A وأنتيجين B مع بعض، أكيد بلاد تايب AB. إذا لهون أنا صرت عارفة ومتأكدة إنه فئة الدم AB. هلأ بدي أشوف هي بلس أو ماينس. مدامه ما عنده ريسس أنتيجين إذا على الأكيد هو ماينس. إذا شو صارت فئة الدم؟ AB ماينس أو AB نيجاتيف. حتى نعطي الإكزامبل الأخير، هيدا هو. لاحظوا هيدا رح يكون هوم وورك، تقدروا تعرفوا لي شو البلاد تايب لهيدا الشخص. إذن هيدا حيكون هوم وورك، تقدروا تعرفوا شو البلاد تايب لهيدا الشخص.